شوفوا البنات شنو غنشوفوا اليوم في هذا الفيديو هذا. كاينه هاد la friteuse هادي بلا زيت، جابوها صراحة زوينة، يعني الناس déjà جربوها وشكروها. كاينه هادي العادية، ايوا صافي. كاينه هاد اللعيبة هادي ديال المملحات، يعني كتجي الصراحة زوينة. انا هادي déjà عندي اللي في العادية اللي في الابيض. كاينه هاد اللعيبة هادي يعني الرموش ديال العينين، بالنسبة للبنات اللي كيديروا الرموش راه حطوهم. كنتمنى يعجبكم la vidéo. وجابوا حتى l'aspirateur البنات، هانتوما كتشوفوا كيفاش كيجي، وراه بلا prise، يعني كيتشارجا غير هكاك ب chargeur وصافي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة ام امين. اليوم فيديو جديد ان شاء الله في اكسيون. المهم اليوم انا كنصور لكم حنايا le 17 مارس. المهم هنايا حطوا هاد اللعيبة هادي الصراحة زوينة، تصلح بزاف الاستعمالات. هادو خلاص راه ديما تيكونوا هنايا في اكسيون. كاين هاد البلاطو هذا حتى هو زوين، انا غنوري لكم كل حاجة عن قرب. كاينين هاد الكيسان هادو الصراحة هاد المرة اللي رديت ليهم البال، دايرين 1.42 ومزوقين هكايا زوينين الصراحة، فيهم الالوان. كاين حتى هاد les tasses هادو، يعني هاد الشي تيجي اول فيه les assiettes، فيه هانتوما كتشوفوا، يعني تقدروا تاخذوا معاهم les assiettes ديالهم. هما شوية غاليين في الثمن، دايرين 3.49 assiette وحده، mais حيت la qualité ديالهم زوينة، وفيهم هذاك ال doré من الجناب، وفيهم حتى les verres ديالهم les tasses ديالهم. هانتوما كتشوفوا الثمن 1.42. صافي هنايا جبتكم من هنايا. كاين هاد اللعيبة هادي، هاد البلاصة هادي ثاني حطوا فيها les tasses 99 سنتيم الواحدة البنات. ايوا هنايا صافي حطوا غير سميتو oui فين كيديروا les fleurs داكشي ديالهم، بالنسبة للناس اللي عزيز عليهم الصراع. صافي هنايا حطوا هاد الفرنجات هادو ديال الماعن البنات، حطوهم ب95 سنتيم لثلاثة. هنايا البنات حطوا l'aspirateur صراحة زوين، و كل واحد الثمن ديالو حيت على حسب la qualité، وما تيبانوا بحال mais راكم كتشوفوا الثمن شوية مختلف. هنايا حطوا هاد الديكور هذا، يعني صلاح تحطوه فوق الطبلة ولا فوق décoration في الدار. هنا بالنسبة للبنات اللي كيديروا الصباغه لشعرهم، حطوا انواع ديال الصباغه هنايا، يعني بالنسبة للناس اللي كيصبغوا شعرهم. كاينين حتى les shampoings. المهم البنات راه حطوا شي حاجة en promotion غنوريهم لكم من بعد. هانتوما كتشوفوا les accessoires ديال البنات الصغار، يعني كاينين الاشكال والانواع والاثمنه كتختلف. كاين 1 euro، كاين 1.49 euro، كاين 1.69 euro، 70 على حسب la qualité. هنا البنات شفتكم عند المكياج، راه جابوا هادوك les crayons noirs بالنسبة للبنات intéressées، وجابوا حتى هاد اللعيبة هادي الصراحة زوينة، يعني جابوا بزاف د الحاجات les palettes كلشي. حتى داك النهار اللي كنت لقيت هاد البلاصة خاوية، ودابا راه عمرت تبارك الله ما كاينش. هاد الفرشة هادي راه زوينة البنات، الا لقيتوها شريوها الا عجبتكم. المهم حطوا بزاف les palettes هكايا في الالوان. هذه اللي بغيت نوريكم الصراحة زوينة، راه الرموش البنات. انا الصراحة ما جربتهاش حيت انا ما عمرني درت الرموش، mais غتصلح البنات اللي كيعرفوا يديروا الرموش، راه زوينة بزاف الصراحة. بالنسبة لهكاك المناسبات كاينه حتى هذه البنات صراحة زوينة هذه. اللي كتطلع. المهم راه نتوما كتعرفوا واش كتصلح، غتفهموا علاش كتصلح. كتحطوها فوق العينين وكتطلعوا بها عينيكم. هادشي حتى هادي البنات الا لقيتوها خذوها، الصراحة كتجي زوينة هكايا، تغسلوا بها ضفاركم وكلشي. كاينه حتى هاد اللعيبة هادي. وبغيت نوريكم هاد الزيت هذا، الصراحة زوين، انا شريته باقي عندي، يعني كنحيد به المكياج وكلشي، صراحة زوين. صافي هنايا البنات حطوا les sauces كما كتشوفوا، les sauces ديال اكسيون كيفاش كيجيو وراه الثمن. صافي البنات هنايا حطوا les trottinettes للدراري الصغار، بالنسبة للبنات intéressées à partir de عامين. انا ديال الكبار قيله électrique هادي ما عرفتش. صافي هنايا حطوا هذاك سميتو البابريكيو ديال البنات الصغار باش يلعبوا. دابا بداو صافي كيحطوا les articles ديال الصيف. هنايا حطوا هاد داير بحال baignoire صغير ديال الدراري الصغار، داير 6.65 اورو. صافي هنايا في الدخلة البنات هادشي كلشي promotion، حطوا les bougies، راه كلشي هادشي اللي هنايا راه promotion، نقصوا ليه الثمن. حتى هادو البنات راه فيها 10 ودايره 2.62 اورو، راهم promotion البنات، يعني حيت ديك الساعات كانوا كيديروا واقيلا 3 اورو شي حاجة ونقصوا ليهم. حتى هاد الطباصل هادو حتى هما promotion، هادو 99 سنتيم شتو. وحتى الكيسان 99 سنتيم. المهم البنات راه غير promotion، راه زوينين، حيت هادو راه تيبيعوهم شوية غاليين، والكبار راه نتوما كتشوفوا الثمن، واحد داير 2.92 اورو، وهادوك اللي الفوق هانتوما كتشوفوا 1.77 اورو، يعني كل واحد والثمن ديالو. وهذاك الكبار راه دايرين 3.99 اورو. كاين هاد اللعيبة هادي البنات بالنسبة للناس اللي عندهم بحال هاد الساعة هادي بغاو يشريو ليها هذيك الدجاجة من الفوق، راه كاينه في اكسيون. ايوا هنايا حطوا papier ديال l'imprimante بالنسبة للناس اللي محتاجينهم، الورق ديال l'imprimante البنات. صافي هنايا حطوا هاد اللعيبة هادي، الصراحة زوينة عجبتني. وحطوا حتى هذيك الصغيرة، انا déjà عندي الصراحة زوينة بزاف. حطوا la friteuse البنات هانتوما كتشوفوا. بالنسبة للناس اللي déjà شراوها من اكسيون وصدقات ليهم يقولوا لنا في ال commentaire، حيت انا الصراحة عجبتني وما غاليش بزاف، حيت الناس تيشكروها بزاف هاد la friteuse هادي اللي كدير بلا الزيت، هادي ديال الزيت دايرة 27 الاورو. حطوا هنايا بعض les sauces ديال، لكن هادو ماشي حلال وقيله حيت فيهم ال poulet. حطوا هنايا هادوك اللعيبات فاش كديروا الخيط هذاك النوع الاخر. هنايا البنات راه جابوا les boîtes بالنسبة للناس intéressés، les boîtes اللي كيكونوا عندهم الروايد وكتخشيوهم تحت السرير، حتى هما راه جابوهم بحال ديال الدي، الثمن دايرين 7.95 اورو. هنايا حطوا واحد ال moule ديال الكغاطان، صراحة راه حطوا غير هاد المرة اللي شفتو انايا، داير 4.95 اورو، راه كبير. حطوا هنايا الشبيكيات، الشباكي ديال les rangements، يعني دايرين 92 سنتيم، زوينين البلاكارات تونجيو فيهم الصابون و les produits ديال ال nettoyage كلشي زوينين الصراحة، حتى انا خديت منهم. صافي المهم حنايا حطوا كاع الانواع ديال les boîtes، بحال دابا في العيد بنادم كيدير الشباكيه، كيدير الكاطو د العيد، يعني كيصلحوا هاد les boîtes هادو، يصنعوا فيهم les gâteaux. راه كل وحده والثمن ديالها على حسب la taille. المهم انا وريتكم الاثمنه. هادو راه الصغارين، هادو راه غير ديال الماكلة. عاود حطوا ثاني هادو في هاد الاشكال مستطيلين من تحت، يعني دايرين 2 اورو، قريب ل2 اورو. هادوك الكبار راه فيهم 8 pièces ودايرين 8 euros quelque chose. هذا دايرة 1 euro 49. نتوما كتشوفوا 99 centimes. صافي البنات، هنا الفيديو ديالنا غادي يكون تسالى. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتبارطاجيو la vidéo، وما تنساوش نخلي لكم الانستغرام ديالي لتحت في صندوق الوصف وحتى الفيسبوك بالنسبة للناس intéressés. شكرا بزاف، يلا الله يعاونكم مرة اخرى ان شاء الله. شكرا بزاف. ايوا.